سلام سلام، مرحبا بكم في قناة ديجا كوزال ومرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير واموركم كلها على خير. ما عرفتش واش نشوف هنا ولا نشوف هنا، صراحة ما عرفتش. عرفتوا دائما تنصور فيديو بوجهي وتنمسحو، تندير وصفات، تندير reaction على شي حاجة، تندير مقارنات ديال شي حاجة وتنمسحو، حيت باقا ما اقتنعتش. وحتى هذا الفيديو راه ما عرفتش واش غادي نحطو ولا لا. المهم كيف ما كتشوفوا في العنوان غادي ندير لكم اليوم الراي ديالي الصريح بعد تجربه طويلة. l'écran ديال DeWhite وقلبي dermatologie. خديت وقتي الكامل والكافي باش نعطيكم الراي ديالي فيهم بجوج وما نظلم حتى شي وحده، ويكون عندي الراي ديالي. يعني حتى الا جربتو غادي تلقاو داكشي اللي قلت لكم هو اللي كنت اليوم بغيت ندير لكم زعما skin care، ندير واحد ال gommage، وكنت باغا نحيد الوبر من وجهي. المهم كنت باغا ندير بزاف الحاجات وقلت اجي انا اصلا باغا نصور هذا الفيديو، علاش ما نديروش هو الاول؟ وعاد نسولكم الا كنتو باغيين خليوها ليا في les commentaires، ندير معكم كيفاش تنقي وجهي، كيفاش تنحيد شعر من وجهي. اصلا déjà عندي واحد الميستيج عندي هنايا. المهم باش ما كنخليوها ليا في les commentaires ونديرو les commentaires ونديرو البخار الوجه، نقيو وجهنا، نديرو les masques، يرجع وجه هكا تيبري. باش ما كنخليوها ليا في les commentaires. ودابا ندوزو نهضروا على هاد الجوجات. المهم صراحة ما عرفتش باش غادي نبدا، واش بقلبي ولا ب DeWhite. غادي نبدا ب DeWhite حيت هي الاخر استعملتها. المهم déjà راه قربت تسالي، بقى فيها واحد شوية حد هنا تقريبا. هذه خديتها ب 180 درهم. هاد DeWhite البيضاء هي فيها SPF 50، UVA و UVB. ها هي راهم فيها يبانو من هنا je pense. ها هي راه فيها يعني éclaircissante، و حتى هي je pense waterproof حيت تنديرها في البحر. مني تديريها لوجهك هذه، مني تديريها لوجهك تحسي بوجهك رطب. déjà الريحة ديالتها فنه. غنوريكم، شوف الا كان وجهك عرقان صراحة ما كت absorbe ش دغيا، هي invisible. ما عرفتش واش فيها teintée ولا لا. المهم شفتوا الفرق، تتعطي واحد l'éclat كتولي تبان la peau ديالك رطيطبه. vraiment هادي زوينة عجبتني. غير هي واخا éclaircissante يعني كتبيض وكتحيد les taches، ولكن ماشي بداكشي اللي تتخيلوا في مخكم. يعني ماشي تتحيد les taches وتتحيد يعني الحبوب، la trace ديال الحبوب. يعني تتحيد لك كانت عندك شي ضربه في وجهك تتحيد لك la trace، ماشي بديك السرعة اللي تتخيلوا. ثقيلة بزاف يعني باش تنقي لك وجهك ثقيلة. هذه نقدر نشريها نديرها في الايامات اللي يبغي يخرج البرد وفي الايامات اللي يبغي يدخل البرد، يعني في شهر 5، شهر 4، شهر 10، شهر 11، اولا ناخذها في الايامات ديال الشتاء، حيت vraiment كت hydrater. شوفوا la peau كيفاش تتولي تت hydrater بزاف. المهم سمحوا لي الا سمعتوا الهضرة ولا سمعتوا الصداع، حيت انا دايرة تليفوني على الشرجم حيت باقا ما عنديش ring light. voilà هذا هو الراي ديالي فيها. الا بغيتو تاخذوها غادي تاخذوها، واخا هي éclaircissante ولكن ماشي بهذاك السرعة اللي تتخيلوا، يعني خاصها مده. مثلا انا ناضت لك شي حبه، انا vraiment كاينين شي حبات هنايا راه من نهار خديتها وهما فيا، بقى يلاه كيبان لك واحد شوية مشى واحد شوية. وجربتها في البحر، يعني درتها في البحر. واحد شوية تتشد فيك الشمس، واحد شويه، ماشي ما تتشدش فيك كاع، تتشد فيك الشمس ديال البحر واحد شويه، واحد شويه. دابا غادي نهضروا على قلبي. المهم هذه ديال تختي، حتى انا قلبي كنت كنديرها قبل ما نشري هذه، وحيت درتها بزاف قلت نجرب الدوايت. donc قلبي دايرة غزاوه في les réseaux sociaux، هي والدوايت وسونسيليس وبزاف ديال les marques، ولكن انا شريت قلبي، قلت حتى انا نجربها. بالنسبة لقلبي فيها l'invisible وفيها teintée، تدير 210 دراهم. المهم هذه ديال تختي، هذه teintée claire ماشي teintée médium. باش تاخذ teintée médium خدات teintée claire، فبيضه بزاف. المهم قلبي شهادة حق، شي حاجة فوق من واعره. انا عارفه بزاف الناس غادي يوصلوا لهاد النقطة هذه وغادي يقلبوا الفيديو اولا غادي يديروا dislike، ولكن راه vraiment شي حاجة واعره. واحد السطح عندنا تيطلعوا واحد الناس طلعوا، انا كنبان كنصور. المهم هادي شوفوا، راه عرقت، راه كاين الصهد وانا لابسه ال noir وواحد الحالة ما نعاودش ليكم. المهم هادي شهادة حق واعره، éclaircissante، تتبيض، كتحمي لك وجهك من الشمس، waterproof. عرفتي الا دخلتي بهادي للبحر ما تتشد فيك والو قد هكا. صابونه ديال الحليب الحماره خطيره، هي اللي تنغسل بها وجهي، عرفتو راه واعرة واعره. نجربوا هذه حتى هي. بالنسبة كيف قلت لكم vraiment تتبيض، الا قالوا تتبيض راه تتبيض، الا ناضت لك شي حبه ما كتبقاش تعاود تنوض. vraiment la gamme ديالتها زوينه، واحد المشيشه ديال هانتوما. هذه راه teintée بيضة بزاف، وعرفتوا تديروا منها غير شويه، شوفوا هذه راه نقيطه، تديروا منها غير شويه، واعرة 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 واعرة، وكتكوفري vraiment la couvrance ديالها. شوفوا la couvrance ديالتها خطيره، وكديريها غير بيديك وتديري منها غير شويه، و vraiment تتدي مده طويلة. هذه قلت لكم teintée claire البيضة عليا، بيضة بزاف. فكاينه teintée médium ديال القمحيات، ولكن شوف واعرة حتى هي راها تت hydrater. هانتوما شوف حتى هي كت hydrater، غير هي ما تتقبلش شي حاجة تحط فوق منها اولا تحت منها. انت اختي لو بغيتي تبيضي وجهك واعرة، شوفوا خطير. المهم كيف قلت لكم هذه خطيرة، ولا تيبان نص وجهي ابيض ونص وجهي الاخر سمر. المهم واعرة دغيا كتابسوربا، خطيرة بجد. عرفتي شنو خطيرة خطيرة هذه غادي نعاود نشريها. دابا سالت ليا، قربت تسالي هذه، غادي نشري قلبي، حيت قلبي واعرة تتبيض، كتبيض. عرفتي شنو تتبيض؟ تتبيض انت دايراها ودايره en même temps traitement لوجهك، يعني تغسلي وجهك شي. واخا ما كنديرش انا بعض المرات وصفات على سيمانه سيمانه ما تنديرش الوصفات، تيبان لي وجهي تنقى، les points noirs تيقلالو، les points blancs تيقلالو، المسام مع ديك الصابونه ديال الحليب الحماره ما بقاوش كيف ما كانوا. vraiment هاد la gamme صراحة اللي خرجتها الله يرحم ليها الوالدين، الله يجازيها بالف خير. عتقات شحال من وحده، انا كندوي على اللي تيتيقوا في la gamme ديال قلبي. شحال من وحده غادي تقول لي خسرت ليا وجهي، دارت فعلا تركت. انا تندوي على رايي الشخصي، اي وحده باغا تشري هادي اولا هادي كنصحك اختي بهادي، خدي هادي، خدي ال teintée، teintée médium. الا كان وجهك قمحي بحالي خدي teintée médium. اختي غير غلطات وخدات teintée claire. الدي وايت كيف قلت لكم غادي نقدر ناخذها في الوقيته ديال الخروج ديال الشتاء اولا الدخول ديال الشتاء، حيت تت hydrater واحد شوية، ولكن ملي تتعرقي تيمشي لك الفلتر ديالها. وغادي نقول لكم واحد الحاجة تتحيدها هاد l'écran. والصابونه ديال حليب الحماره. عرفتي ملي تتغسلي وجهك في الصباح، تتغسليه، تتمشي تتفطري، تتجي تتلقي وجهك زرق تيتاكسد. Vraiment الا تبعتي الصابونه ديال حليب الحماره وتبعتي l'écran ديال قلبي dermatologie، ما تيبقاش عندك هذا المشكل. Vraiment ما تيبقاش عندك هذا المشكل، تتهناي منه، ما تيبقاش. تيولي وجهك كيف ما غسلتيه كيف ما تيبقى. كنتي بيضة تتبقاي بيضه، كنتي حنطيه تبقاي حنطيه، ما تتزراقيش نهائيا. Voilà، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى تكونوا استفدتوا، نتمنى يكون عجبكم الفيديو. ما تنساوش تابوناو في page ديالي ديجا غزال، تما غادي تلقاو بزاف الوصفات وبزاف الفيديوهات غادي يعجبوكم. والناس اللي ما عنديش في التيك توك، التيك توك راه نفس السمية ديجا غزال، غادي تلقاوني حاطاه لكم هنايا هو ولا انستغرام. الانستغرام تنكون بزاف تما، ولكن اغلبية تنكون في التيك توك حاضره ناظره، تندير les lives، تندير وصفات، تندير بزاف الحاجات تما. وهذا ما كان. ما تنساوش تقولوا لي واش استفدتوا من الفيديو ولا لا، وما تنساوش تخليو لي في les commentaires واش تبغيو ندير لكم فيديو على التهلو في الوجيه ديالكم. وهذا ما كان، السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله يكون مفيد لكم، تستافدوا منه وتفيدوا منه. سلامه.